السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول فلاون، رانا أمام السفارة الجزائرية في باريس، واليوم بغينا نهضروا على المشكل تاع الرئيس سي عبد العزيز بوتفليقة اللي راه يداوي روحه في مستشفى فرنسي هنايا في فرنسا في مدينة غرونوبل. حنايا رانا مع الجيش الوطني ورانا باغيين باللي رئيس الجمهورية سي عبد العزيز بوتفليقة ما يداويش روحه في بلاد أجنبية، لأن رئيس الجمهورية سي عبد العزيز بوتفليقة هو عنده كاع أسرار تاع الوطن الجزائري، وحنايا ندافعوا على الجيش الوطني، على السيادة الوطنية. ورئيس اللي راه مريض ما يقدرش يقعد في واحد البلاد أجنبية، لأن فرنسا ما راهيش الجزائر، وفرنسا ما تبغيش الخير للجزائر. لازم الجيش الوطني يوجد المستشفى عسكري عين نعجة في الجزائر باه الرئيس سي عبد العزيز بوتفليقة يداوي روحه في بلادنا. والحمد لله الميزانية تاع العسكر الجزائري يقدر يتكلف بالصحة تاع الرئيس سي عبد العزيز بوتفليقة، وإن شاء الله سي بوتفليقة ما يزيدش يداوي روحه في فرنسا، يداوي روحه إن شاء الله في المستشفى عسكري بعين نعجة في الجزائر العاصمة. الحدث الثاني بغيت نهضر لكم على القانون الجديد اللي بغى يفوتوه على حسب الناس، على حسب الجزائريين اللي عندهم جوز جنسيات. لازم بغيت نقول لكم قبل، اولا شكون هذو الناس اللي طاو 65% تاع الغاز طبيعي تاع ولاية أدرار للفرنسا، للشركة الفرنسية Gaz de France حتى 2043. هذو الناس عندهم جنسية واحدة برك، واحدة برك، وباعوا البلاد، باعوها البلاد أجنبية، باعوها لفرنسا. والشبيبة الجزائرية راهي تخسر 197 مليار دولار على حساب هذا ال contrat اللي فوتوه في 2002 حتى 2043. سي أحمد ويحيى اللي وجد هذا القانون باه يفرق الشعب الجزائري على زوج، باه يقسم الشعب الجزائري على زوج. نسى باللي 80% تاع الميزانية في الوقت الثورة جاو بالجزائريين اللي كانوا ساكنين في فرنسا. وهذا الإنسان لازم ما يديش فرق بين الشعب الجزائري. عندنا الحمد لله 40 مليون مواطنين جزائريين وكاع ولاد الشهداء الله يرحمهم، وما نقبلوش باللي شي ناس في المرادية يقسموا الشعب الجزائري على زوج. وأنايا بالاسم يعني الوطنية الجزائرية ما نقبلش باللي هذو الناس يقسموا الشعب تاعنا على زوج. وإن شاء الله ندير كل لازم باش الشعب تاعنا يكون واحد وما نديروش فرق لا بين الجزائريين اللي ساكنين في الجزائر أو الناس اللي ساكنين في فرنسا، ما نديروش فرق أيضا بين واحد شاوي، بين واحد قبيلي، بين واحد تركي، بين واحد عربي، لأن رانا كاع جزائريين. و en tant que musulman يعني أنا مسلم، ما نديش فرق بين واحد مسلم اللي ساكن في فيليبين أو في إندونيسيا أو في المغرب أو في تونس أو في الجزائر أو في مصر. رانا كاع جزائريين في بلاد ورانا كاع مسلمين في العالم. وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة.